اعمل عملية اللوز لابني ولا استنى عليه شوية؟ انا قلقانة قوي بصراحة يا دكتور. بص يا ستي، اللوز دي عبارة عن ايه؟ عبارة عن غدتين لمفاويتين موجودة في نهاية الحلق بتاعنا، وهي عبارة عن جزء بسيط قوي من مجموعات كتيرة من الغدد الليمفاوية اللي مالية جسمنا. يعني لو شلناها الطفل مش هيتأثر بحاجة خالص زي ما انتوا فاهمين، ولا مناعته هتضيع ولا الكلام الكبير اللي احنا بنسمعه ده كله. طب هل معنى كده ان اي طفل بقى يجيله التهاب في اللوز نروح نعمل له عملية استئصال اللوزتين؟ لا طبعا، احنا مش بنقول كده. الطفل اللي هيعمل عملية اللوز ضروري تتوفر فيه شروط وحاجات معينة تستدعي ان هو يعمل عملية اللوز. ايه هي بقى الشروط دي؟ اول حاجة يكون الالتهاب ده بيتكرر عليه كتير، يعني في اخر سنة مثلا لو تابعنا ابننا هنلاقيها اتكررت عليه 6 مرات او اكتر في خلال السنة الاخيرة. كمان لو اللوز دي التهابها شديد جدا وعاملة صديد لدرجة ان الصديد ده اتجمع حوالين اللوز وعمل خراج، في الحالة دي ما نستناش، ضروري بقى نشيل اللوز. كمان لو التهاب اللوز ده مأثر على نفس الطفل، في بعض الأطفال الالتهاب بيكون عندها شديد جدا لدرجة ان بيعمل له حاجة اسمها اختناق، بيسد مجرى التنفس بتاعه، الطفل ما بيبقاش عارف ياخد نفسه، بيدخل في حاجة اسمها أبنية أو توقف للنفس. ففي الحالة دي لا، ضروري بقى نشيل اللوز. كمان لو التهاب اللوز ده مزمن وأثر على وزن الطفل لأن هو مبقاش عارف ياكل، الطفل بدأ يخس وبيفقد وزن، هنا لا برضو ضروري نشيل بقى اللوز ونرتاح منها علشان الطفل يعرف ياكل. أنسب سن بقى نعمل فيه عملية اللوز بالنسبة لنا كدكاترة أطفال هو 3 سنين. في بعض الأطفال بنضطر نعمل لهم قبل السن ده نتيجة زي ما قلنا الحاجات اللي احنا قلنا عليها اللي بتكون محتمة علينا ان احنا نعمل عملية اللوز، فبنضطر نعملها قبل ال3 سنين، مفيش اي مشكلة خالص. علشان الطفل بقى ما يحصلوش نزيف بعد عملية اللوز ضروري ان احنا نوكله حاجات ساقعة كتير ونشربه سوائل كتير على قد ما نقدر، لان الحاجات الساقعة دي بتعمل حاجة اسمها فازو كونستريكشن او بتضيق الاوعية الدموية اللي موجودة في المنطقة وبتخلي ما بيحصلش نزيف